السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين والمتابعين، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات الكرة مع العمدة. لو حضرتك عايز تقيم أداء النادي المصري في ماتش المقاولين بس، يبقى اسمح لي حضرتك غلطان. فاكرين قبل مباراة المصري مع إنبي وطلائع الجيش لما قلنا إن ال6 بونت دول في غاية الأهمية علشان نهرب من المنطقة اللي تحت؟ يعني قلنا المباراتين على بعضهم، مش مباراة ومباراة. دلوقتي نفس الكلام بس على مباريات المصري مع الزمالك والحدود والمقاولين. يعني اللي عايز يقيم المباريات الثلاثه دي مع بعضها، لانها مرحله لوحدها او محطه في مشوار النادي المصري في الدوري. يا جماعه احنا بنلعب في دوري مش في كاس، وزي ما قلنا قبل كده ان نتائج النادي المصري في الدور الاول حكمت عليه انه لازم يكسب فرقه معينه، وده حصل فعلا في مباراتين انبي والجيش، واللي بسببهم بدانا نتطلع للافضل، وبدانا نقول عايزين ندخل المربع الذهبي بعد ما كنا حاطين ايدينا على قلبنا. والحمد لله بعد فتره التوقف الدولي كسبنا الزمالك والحدود وتعادلنا مع المقاولين، يعني خدنا 7 بونت من 9. ال7 بونت دول بسببهم بقينا في المركز السابع برصيد 35 نقطه، والفرق بيننا وبين بيراميدز صاحب المركز الثالث بقى 5 بونت بس. مش معنى كده ان بقول لك ان التعادل مع المقاولين حلو وجميل، وان اداء المصري في ماتش المقاولين كان اداء عالمي. انا بس عايزك تبص للموضوع نظره عامه وتعرف انت عايز ايه من كل مرحله، مش عشان اتعادلت مع المقاولين تهد كل اللي فات. طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ نقطة ومن أول السطر، عشان هنبدأ مرحلة جديدة أو محطة جديدة في مشوار النادي المصري في الدوري. المحطة دي فيها الإسماعيلي والبنك الأهلي، والإسماعيلي فاق وأكيد عايز يستمر في الانتصارات عشان يبعد أكتر عن المراكز الثلاثة الأخيرة في الجدول. والبنك الأهلي موجود فعلا في المراكز الثلاثة الأخيرة وما عندوش حاجة يبكي عليها، يعني رافع شعار أكون أو لا أكون. يعني المباراتين صعبين، ده بخلاف طبعا إن مباراة المصري مع الإسماعيلي بطولة خاصة. طب احنا عايزين ايه من ال6 بونت دول؟ عايزين 4 بونت على الاقل عشان نستمر في المنافسه على التواجد في المربع الذهبي. انما لو لا قدر الله جبنا اقل من 4 بونت ونتائج الفرق الثانيه مش في صالحنا، ممكن جدا نقل عن المركز السابع ونبعد عن المربع الذهبي. ما هو خد بالك، زي ما الفرق بينك وبين الثالث 5 بونت، الفرق بينك وبين العاشر اللي هو غزل المحله 5 بونت برضه. يعني احنا محتاجين نهدى وندعم فرقتنا عشان المباراتين الجايين دول يعدوا على خير. في ختام حلقتنا احب اشكر كل المشاهدين والمتابعين على ثقتهم فينا واهتمامهم بالماده اللي بنقدمها، واللي بنتمنى دايما انها تحظى باعجابكم. اعزائي المشاهدين والمتابعين، الى اللقاء في حلقه جديده من حلقات الكره مع العمده. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، اشتراك في القناه. دمتم في رعايه الله.